قلت بالله وش خبيت خلف البراقع غير رمش العيون الساحرة والوسيعة. قال بدري السما ذي فوقنا الحين طالع لانكشف باتره عندك بعرض الطبيعة. قلت محتاج هذا النور وقبل الطامع فيك يا مصطرف من بما تستطيعه. قال كم لك من آخر ما رأى الضوء ساطع. قلت ما أتذكر إني شفت حاجة بديعة. قال معقول ما شاهدت ولا تخادع. قلت من يخدع الثاني يجعل له خديعة. قال لك كل ما تشتيه مني تواضع. قلت ممنون لأصحاب الخلال الرفيعة. قال لي شرط لازم تسمعه ما تقاطع. قلت بل أؤمر وابشر مالك لا نطيعه. قال غمض عيونك. قلت ما فيش مانع. قال شاطر ولكن ما تره لا تذيعه. قلت ليش والذي ما بيننا ود ناصع. قال عيون الحسد مثل السموم النقيعة في بشر نظرته تسوي سوات المدافع يترك الناس من حدة عيونه صريعة. قلت لا بس ولو ماني بهذا الأمر قانع بس لجلك موافق ما تبه نستميعه. فاستحى بعد ما عجزته وأمن بواقع واستحيت بعد ما طولت هذه الشريعة. قال ما بقيت لي من عذر يا خل نافع. قلت يا خل وش لك بالأمور المريعة. والهدوء ساد واصبح جونا جو خاشع والخيال زاد في راسي وحاله فظيعة والفؤاد صار نبذه يرتفع في تسارع والحياة وقفت عندي وكانت سريعة. يوم شال الستر فجأة طلع لي مصارع كهرب الجسم هد أحلام كانت وديعة. دار راسين شفريقي وما زلت أتابع صدمها حسيت منها كل بقعة وجيعة. قلت يا دلخ دامك من فصيل الضفادع ليش تبني على وجهك جدارة منيعة. ليش تشمخ وتتعلى بطول الشوارع. ليش تجعلني أترجك جعل لك قليعة. تشتي الصدق خياط لثم شخص بارع جملك وانت في الواقع بصورة شنيعة. بس والله لنشر قصتك في المواقع لجل ما حد يقع بعدي بهذه الوقيعة. لجل ما حد يقع